السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج ديال الاشكال ديال المسمن او ديال الرغايف معمرين بطريقه جدا سهله وسريعه، كيجيو مورقين ولذاذ بزاف. فإلا كنتوا اول مره كتشاهدوا الفيديو، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، ونتمنى لكم فرجه ممتعه. ويلا نبداو الوصفه ديالنا. بسم الله. فعندي هنايا العجينه ديال المسمن اللي حضرتها من قبل. درت فيها واحد زلافه ديال الدقيق مع زلافه مع مرش ديال دقيق القمح الصلب او الفينو او السميد الناعم جدا جدا جدا. درت معها شويه ديال الملحه، شويه ديال السكر، وواحد الرشيشه ديال الخميره ديال الخبز الفوريه او حميمصه ديال الخميره ديال الخبز الطريه. صافي كنجمع العجينه بالماء الدافئ وكندلكوها مزيان واحد المده ديال بين 10 حتى ل 15 دقيقه. كنشكلوها وكندهنوها بشويه ديال الزيت وكنغطيوها بالبلاستيك الغذائي ونخليوها كترتاح جانبا واحد ساعه، نصف ساعه، ساعتين، المهم الوقت نتوما اللي عندكم. حضرت كذلك الحشوة من قبل، درتها بالكفتة والخضر فيها الجزر والفلفلة. المهم الحشوة كتبقى على حسب الذوق ديالكم. وغادي نحتاج كذلك شويه ديال الجبن مع نديرو مع الحشوه. وغادي نحتاج بالنسبه للتوراق ديال المسمن ديالنا او الرغايف، عندي هنايا واحد شويه ديال الزبده اللي ذوبتها غير شي شويه، يعني زبده لينه، وخلطتها مع السميده. وعندي غادي نحتاج للتوراق كذلك زيت نباتيه. نمروا الان الطريقه ديال التحضير. ففوق سطح العمل غادي ندهن بشويه ديال الزيت. كيف شفتوا هنايا العجينه انا قسمتها على جوج، يعني اصلا يعني غادي ندير جوج ديال الاشكال، فقسمت العجينه مباشره على جوج وخليتها كترتاح. غادي نبدا كنطلق ديك الكره ديال العجينه ديالي بالزيت النباتيه، كنمددها مزيان حتى يعني كتولي لنا شفافه. كيف شفتوا منين كتكون العجينه مدلوكه مزيان ومرتاحه مزيان، فراه واخا يعني كنبداو كنزيدو نمددوها على هكايا وما كتقطعش معانا. صافي من بعد ما مددت مزيان يعني العجينه ديالنا، دهنتها بداك الخليط ديال الزبده مع السميده. طبعا ممكن دهنوا بالزبده وترشوا بالسميده. صافي وغادي نبدا كنشكلها بحال يعني الشكل ديال الرغيفه، وهي لكن الحجم ديالها كبير على هذا الشكل هذا. مباشره غادي نخدم بها، ما غادي نخليها لا ترتاح لا حتى حاجه. غادي نبدا كنمددها يعني باش يعني كنحصلوا على واحد المربع كبير. كنمددوها غير بشويه ديال الزيت الى احتاجينا، يعني حتى كنحصلوا على يعني مربع او مستطيل كبير على هذا الشكل هذا. نحاولوا ما نرققوش بزاف باش ما كتخرجش معنا الحشوه من نكونوا كنطيبوهم. صافي في الوسط درت واحد الكميه ديال الحشوه. طبعا الحشوه ضروري خصها تكون بارده، يعني نحضروها من قبل ونخليوها كتبرد. غادي ندير فوق الحشوه شويه ديال الجبن المبشور، وغادي نجيب داك الطرف يعني اللي الفوق غادي نديرو فوق الحشوه، يعني نغطيها به. ونعاود ندير واحد الكميه ديال الحشوه وندير شويه ديال الجبن. كي قلت الجبن فهو اختياري. ونعاود نغطيه بالطرف يعني السفلي نديروه من الفوق، يعني باش يعني في الاخير كنحصلوا على شكل ديال بوده يعني بالحجم كبير. غادي نخليه جانبا وغادي نجيب العجينه ديالي الثانيه وغادي نطلقها، يعني نبدا كنمددها غير بالزيت فقط، يعني حتى يعني كنحصلوا على واحد العجينه كتكون شفافه. وغاديك الساعه غادي ندهنها بالخليط ديال السميده والزبده. فالمهم انا هذه هي الطريقه ديالي اللي معتمداها في العجائن ديال المسمن او الرغايف، سواء نطيبهم في المقله او في الفران، كيجيو رائعين. صافي من بعد ما يعني رشيت بالسميده والزبده، درت واحد الكميه ديال العجينه غادي نديرها لتحت كاع ديال الدائره ديال العجينه ديالنا، نديروها في الاسفل. ندير فوق منها شويه ديال الجبن وغادي نغطي الحشوه ديالنا بالعجينه، يعني بحال الا كنشكلوا المحنشه. يعني كنبدا كنلوي على هذا الشكل هذا بحال اللي كنديروا المحنشه يعني الاعتياديه، يعني سواء باللوز او بمحنشه حلوه او مالحه. صافي من بعد ما يعني لويتها مزيان حصلت على واحد البوده يعني طويل على هذا الشكل هذا هكا، هذا هو الطول ديالو. غادي نزينو من الفوق بشويه ديال السمسم او الزنجلان. هنا المرحله ديال التزيين فهي اختياريه، ممكن تزينوه بالسمسم او السانوج او الحبه السوداء، مهم او ممكن ما تزينوش كاع.
من بعد غادي نجيب اما سكين او ديك القطعه ديال البيتزا، وغادي نبدا كنقطع مربعات صغيره على هذا الشكل هذا، يعني بحال دي ميني مسمن صغيور. يعني طريقه جدا سهله وما كتاخذناش وقت بزاف. يعني واخا حتى شفتوا يعني الحشوه كتخرج في الجناب، نحاولوا ندخلوها، راه ما يعني ما غادي يطرى حتى شي حاجه. غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه، وغادي نمر من بعد للبوده الثاني. بالنسبه للبودان اللي كنا شكلناه في الاول وخليناه حتى يرتاح، فغادي نزينو من الفوق بالشوفان او الخرطه رقائق الشوفان. وطبعا كي قلت لكم التزيين فهي اختياريه، ممكن ديروه كيف ممكن ما ديروهش. بالنسبه لهاد البودان الثاني غادي نشكلو او غادي نقطعو على شكل مثلثات، دائما بالقطعه ديال البيتزا او بالسكين على هاد الشكل هذا صافي. وغادي نبقى مستمره في التقطيع ديال البودان ديالنا حتى نكملو. فمباشرة درت دوك الاشكال ديال المسمن ديالنا، درتهم في الصينيه ديال الفرن. الفران راني سخنته من قبل على درجه تكون عاليه. منين كندخلو المسمن كنهبطوه ل 180 هكاك، 180 190 درجه. وانا هنايا كي شفتو غادي نطيبهم في الفران. ممكن كذلك الا بغيتو طيبوهم يعني في المقلاة ممكن طيبوهم، وما دهنتهمش من الفوق لا بيض لا حتى شي حاجه. غير منين تيكونوا كيطيبوا في الفران تيبداو كيطلقوا داك الليدام ديالهم، يعني الليدام ديال الحشوه مع الزبده وليدام ديال الزيت. كنبدا يعني مره مره بديك الليدام اللي قلت لكم كندهنهم من الفوق باش كيعطيهم واحد اللون مذهب وجميل، وكذلك يعني كيزيدوا يتقرمشوا لنا حتى من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي ديال المسمن ديالنا بعد ما خرجته من الفران. كيجي مقرمش ومورق ولذيذ بزاف. حضرنا جوج ديال الاشكال، شكل مربع او ميني مربع وشكل مثلث بطريقه جدا سهله وسريعه. فكي شفتوا هنايا داك التوراق او الفيطاج ديال يعني اللويات ديال المسمن هذا اللي درناه ملوي، تيجي باين كيجينا مقرمش من الفوق يعني ومورق. كذلك الشكل المثلث يعني تيجي داك بحال الا مورق بالحشوه، يعني كل لويه فيها الحشوه. تيجي رائع جدا، ممكن تقدموه مع الشاي او مع شي شوربه سواء العشاء او المهم اللي بغيتو. فنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وتبارطاجيو مع الاصدقاء والعائله ديالكم، وكذلك تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. وبالصحه والراحه والسلام عليكم.